تعالوا معنا يا شباب، اليوم بدنا نسوي لكم اثنين بواحد. سلطة معكرونة باردة وسلطة الكينوا البرضو باردة. واحدة قبل ما تروح على الجيم والتانية بعد ما تخلص من الجيم، أو زي ما بعض الناس باكلوهم ورا بعض. نبلش أول إشي ببصل أحمر. بدنا نقسمه قطع صغيرة صغيرة صغيرة. شوف كيف بتعد كل واحدة لما تقطعها مرتي، وبتجهزهم على جنب. هلا هي نفس الخلطة الأولانية رح نستعملها مرة مع المعكرونة ومرة مع الكينوا. طبعا المعكرونة بجيب لك كربوهيدرات، بعطيك شوية طاقة طوالي أول ما بتاكلها. فمشان هيك الناس لما ياكلوا إيش فيها الأشياء فيها الباستا وما باستا آه، بيجوعوا كمان مرة لأنها بتنحرق على السريع. الشغلة الثانية هون الفلفل. هلا راح نعمل فلفل أحمر وفلفل برتقاني وفلفل أصفر. راح تسألوني ليش ما في أخضر، وراح اقول لكم لانه هذا اللي اشتريناه وهذا اللي موجود في البيت، بس ما لوش دخل بشي تاني. كل واحدة منهم له طعم شوي غير، بس هدول اللي شكلهم حلو على هاي السلطة، فجيبوهم واعملوهم. اذا عندك اخضر استعمل اخضر، ما في مشكلة. عندك بنفسجي استعمل بنفسجي. في فلفل بنفسجي. المهم نرجع على موضوع الباستا. فالباستا بتاكلها قبل ما تروح وتتدرب، تعطيك طاقة. طبعا مش تروح طوالي، يعني اعطي لحالك نص ساعة او اشي بس عبال ما شوي الموضوع ينهضم. والكينوا فيها فوائد كتيرة. هي بروتين نباتي، فيها كل الامينو اسيدز اللي ممكن تستعملهم لبناء العضلات وتكبر قدراتك المهنية والفنية في الجيم. المهم، هي عملنا البرتقاني وعملنا الأحمر، هلأ بنمشي على الأصفر. طبعا انتوا فكرتوا البرتقاني هو الأصفر، بس لا، هي الأصفر. شايفين الفرق؟ إذا حدا سألكم شو الفرق بين الأحمر والأصفر. وهذا الإشي الأصفر الثاني ذرة. بنحب نحط الذرة كمان مشان تعطيك طعم. فبصفي عندك هون بصل وذرة وفليفل. حركهم وحطهم مع بعض. هلأ بدنا نزيد عليهم ايش موضوع الباستا. هلا الباستا طبعا حطيناها بالمي الساخنة. طبعا هون احنا عم نصفي هلا هاي الباستا بعد ما طبخناها بمية مغلية. لازم تكون المي مغلية وفيها الملح كمان. ومرتي دائما بتقول تعلمت هي الطبخ بإيطاليا، فإنه بدك تكون عم تستعمل نسبة الملح زي نسبة الملح بالبحر الأبيض المتوسط. ما تسألوني قديش الكمية، روحوا نطوا بالبحر وشوفوا كيف الوضع تبعه ورجعوا لنا واحكوا لنا شو رأيكم في الموضوع. المهم بعدين بتنزل من الخلطة في الباستا هاي وبتحركهم. وهاي هي يعني هون بتكون جاهزة هاي لإيش، لتعطيها للعيلة تاكل وتستمتع. إذا بتحبوا تضيفوا فيها شوية طعم، بتقدر تحطوا مايونيز. هاي المايونيز من زيت الأفوكادو، فهو صحي جدا نسبيا طبعا. وبتزيدوا عليه إذا حابين شوية طعم للسلطة. في ناس ما بدهم يحطوا هذا مشان يخلوا بس بكفيهم الباستا اللي عم باكلوه، بس هون إذا بتحب بتزيدها كمان، ما في إشكالية. هلا بنرجع لموضوع الكينوا. كوب الكينوا بتحطه هيو ناشف، كوب الثاني للكينوا بتحطه برضه ناشف، وبعدين بنضيف عليه مية وبنتركه. واحنا بنحط الكينوا بهاي المي مشان نقيم شوية من طعم الطبيعي للكينوا اللي هو شوية مر وزي كأنه صابون. المادة سابونين اسمها. فهذا لما تغسله بالمية بتروح هاي الطعم. وطبعا احسن لك، ما بدك تاكل صحن صابون انت مع شوية ذرة. فالمهم بننظف الكينوا وبنقيم هذا الطعم منها. ومن هلا بنحطها هون مع شوية بهارات، وبنحركها بالمية فوق الغاز. طبعا هاي زي ما قلت لكم معبى فيها البروتينات وممتازة مع الأمينو أسيد. بتخليها تغلي وبتنزل الحرارة بعد ما تبلش تغلي هون لحتى المية تروح. شوف كيف بتكون خلصت المي من الموضوع، تشربت اللي بدها إياه وجاهزة للأكل.
طبعا أحسن كان لازم نستعمل شوكة مش حديد مشان ما يخرب التيفال هذا. بس ما في إشكالية ونشوف شو تاني مرة بتسوي أمورك العزيزة. المهم بتنزل هلا بقية المواد اللي عملناها الخلطة أول إشي وتحركها مع الكينوا في الصحن. بس والله صراحة يا شباب هذا الصحن كبير، يعني الواحد رايح بس على الجيم، بلكي لازم الواحد ياكله مع شخص شخصين. المهم بعدين بتحط شوية زيت زيتون مشان تزيد النكهة زي ما عملنا المايونيز بالباستا. هون الكينوا بنحط عليه شوية زيت، واللي بيحب يزيد عليه شوية جبنة برضه، جبنة الفيتا بتعطيها طعم زاكي وممتاز لصحتكم. اللي بيحب يملح ما في إشكالية. الملح طبعا حطيناه بالباستا، هون عم نحطه على الكينوا بعد ما طبخناه وجهزنا كل المواد معه. هلا حرك بل حطهم التنين، وإن شاء الله تقدروا تروحوا على الجيم بعد ما تاكلوا هالأكلة وترجعوا منها وصحتين يا شباب.